فكل شيء خلقه له في حكمة وله مقصد. خلق الإنسان لحكمة، ما هي؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. خلقك، صورك بهذا الشكل، لك عينين، لك آذان، لك لسان، لك يد، لك رجل، لك مفاصل، كلها فيها حكمة، كل مفصل له حكمة، وأنت ككل مقصد خلقك فيه حكمة. ما هو؟ إلا ليعبدون، إلا ليعظمون، ليوقرون، ليكبرون، ليجلون، ليقدسون، ليركعوا، ليسجدوا. الله سبحانه وتعالى خلقك ولك مقصد، ولا يظهر جمالك إلا بالقيام هذا المقصد. العلماء بيقولوا منافع الأشياء تظهر إذا استخدمت في مقاصدها. إذا استخدمت إيش؟ أي شيء. سيارة تجيبها تركب فيها توصلك، ولا تفرغ اللي فيها وتعمل لخم دجاج. وين جمالة السيارة؟ وين حكمة السيارة؟ لما تستخدمها توصلك. تستخدمها إيش؟ توصلك. ثلاجة بتجيبها في الصيف، بتشغلها، بتحط فيها الأشياء تبقى محفوظة لا تفسد. هنا جمال الثلاجة، هنا حكمة الثلاجة. لكن تجيب الثلاجة وتجعيها بتحط فيها خشب ولا تحط فيها تبن، هذا مقصد الثلاجة. فمنافع الأشياء تظهر إذا استخدمت في مقاصدها. وهذا الإنسان لا يظهر جماله، لا تظهر منافعه إلا إذا استخدم في المقصد. في المقصد ما هو؟ يعبد الله للعبادة. طالما أنت تعبد الله أنت في الجمال، في الكمال، تعلو وتسمو. لكن إذا هذا الإنسان ما استخدم في المقصد، زي الثلاجة لما تستخدمها للتبن، ايش قيمتها؟ لذلك ينحدر الإنسان ويدنو ويهبط حتى بصير ايش؟ أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. إذا الإنسان ما استخدم في المقصد، يعظم ربه، يوقر ربه، يكبر ربه، يجر ربه، يعبد ربه، لا جمال فيه، لا جمال. لذلك قالوا الكافر لا جمال فيه مطلق،